بدك تترك ال KGT يا نهاد. ليش، أنا عملت شي غلط؟ لا لا، عم فكر كلفك بمهمة تانية. الشوارع هن شرايين المدن، وال KGT ما عم تكون فعالة وتأثر بهالشرايين. نحن بحاجة لشخص ذكي يقدر يجس نبض الشوارع ويقدر يتعامل على هواها. سمعت جدك وأبوك لساتها بالشارع عم تلمع، لهيك حابب تستخدم هذا الشيء وتكون صاحب كلمة بالشارع مثلهم. يعني رح أنزل تحت الأرض؟ بالضبط. رح كون أنا وعاكف بالقصة؟ لا، عاكف يمكن يكون عنده علم بمهمتك، بس حسب طريقك ممكن تكون ماشي ضده العاكف. كيف رح أشتغل لوحدي؟ في حدا تاني بتحب انه يكون معك؟ نجدت ابن اخته لزازا، بكتاش تبع ذو الفقار، ويمكن احسان ما بيشكي من شي. شايف انك مزبط فريقك.